السلام عليكم ومرحبا بجميع الطلبة، وان شاء الله اليوم غادي نحاولوا نبداو مع ان كور اللي هو جديد واللي هو غنهضروا على ليسباس فيكتوريال. من بعد ما كنا تعرفنا على دي ستركتور الجبريك اللي هما بالضبط تعرفنا على لي جروب ولي زانو، كاين بطبيعة الحال حتى لي كور. دابا غنهضروا على ليسباس فيكتوريال. قبل ما نهضر على ليسباس فيكتوريال يعني غندير واحد رابيل غير على لي كور. شنو هو لا ديفينيسيون ديال ان كور؟ ابري غنديرو لا ديفينيسيون ديال ليسباس فيكتوريال، و ابري غناخدو دي زيكزامبل ديال هاد ليسباس فيكتوريال، دي زيكزامبل باش نفهمو لا ديفينيسيون ديال ليسباس فيكتوريال. دابا باش ما نطولش عليكم نديرو الرابيل ديال ليسباس ديال لي كور. الوغ شنو هو ان كور؟ الوغ كا خديت واحد لونسومبل سميناها كا avec deux lois de composition interne, اللي هو l'addition ou la multiplication. هادو دي lois de composition interne في المجموعة K. Alors on dit que K هاد l'ensemble K غادي نقولو عليها un corps. فوقاش إلا كانت K plus وهنا la multiplication un nano. Alors إلا كانت corps ستكون un nano. ديجا درنا اللي معرفش التعريف ديال لانو يرجع للفيديو اللي كنت هضرت فيه على لانو. ثم ثاني حاجة خص يكون لو 0 دو كا ديفيرون ديال لو 1 دو كا. شنو هو لو 0 دو كا؟ سا فو دير هو ليليمون نوتر بالنسبة لاديسيون. خص يكون ديفيرون ديال ليليمون نوتر بور لا مولتيبليكاسيون. صافي. ثم ثالث حاجة اللي هي مهمة، تو إيليمون دو كا بطبيعة الحال سوف 0 اللي هو لو 0 دو كا. هذا بطبيعة الحال هذا كنقصد به 0 كا. Donc, tout élément de K, sauf le 0 de K, admet un inverse pour la multiplication. يعني إلا خديت أي عنصر chaque élément de K إلا بطبيعة الحال 0 K ما محسوبش، أي عنصر كينتمي لك دونك في هاد الحالة هادي admet un inverse، عندو واحد لو سيميتريك بالنسبة لا مولتيبليكاسيون. لحقاش حنا ملي كنا كنهضرو على ستركتور ديال لي زانو، في لي زانو ما قلناش هاد القضية هادي، ما قلناش في لانو بانه تو إيليمون ادمي ان انفيرس بور لا مولتيبليكاسيون. في لي كور كاينه هاد القضيه. اذا لي كور باش كيتميزوا على لانو كيكون عندي تو إيليمون دو كا طبعا سوف لو 0 دو كا ادمي ان انفيرس بور لا مولتيبليكاسيون. علاش ما دخلناش في هاد الحاله لو 0 دو كا؟ باسكو حنا كنعرفوا شنو لا ديفينيسيون ديال ليليمون نوتر. خص يكون اكس ياك فوا ها هي واحد العنصر نسميه مثلا إيكغيك، تا هو كينتمي بطبيعة الحال كا. خصو يكون كيعطيني إيكغيك فوا إكس ويعطيني ليليمون نوتر. ليليمون نوتر ديال كا هو ان كا. بالنسبة لا مولتيبليكاسيون خصها تكون إكس فوا إيكغيك كتساوي إيكغيك فوا إكس كتعطيني واحد كا. في هاد الحالة إيكغيك هو لو سيميتريك ديال إكس ولا كيتسمى لانفيرس. بالنسبة لزيرو ما يمكنش، إلا خديت إكس هو زيرو، زيرو كا ما يمكنش. علاش؟ لأنه زيرو كا fois y égale y fois 0k. خد أي عنصر y كينتمي للمجموعة k وضربو في الزيرو. ديما شنو كيعطينا؟ كيعطينا الزيرو. هادي قاعدة منين جبتها؟ راني جبتها من لي زانو، لحقاش لو كور إيطال نانو. إلا رجعتو للفيديو ديال لانو ديجا كنا مونطرين على هادي، هضرنا على هاد القضية. قلنا أي عنصر كينتمي للانو سميه إكس ولا y ونضربوه في الزيرو في ليليمون نوتر بالنسبة للاديسيون. ديما غادي نلقاو زيرو، يعني مي عمرنا غنلقاو واحد كا، بمعنى زيرو كا ما عندوش لافيرس. صافي، هادشي اللي كاين. اذا تو إليمون دو كا سوف لو زيرو ادمي ان انفيرس بور لا مولتيبليكاسيون. الوغ إلا تحققوا هاد تخوا ديال لي كونديسيون كنقولو بلي كا إيت ان كور. مزيان. اذا من خلال هاد ثلاثة ديال الحوايج اللي كتبناهم غادي نستنتج واحد الخلاصة اللي تقدر تميز بها لو كور. باش كيتميز لو كور؟ اول حاجه قلنا عنده دو لوا اللي هو لاديسيون ولا مولتيبليكاسيون. هاد لاديسيون راها كوميوتاتيف، يعني الا خديت عنصرين من المجموعه كا الوغ لا سوم ديال اكس و y راه هو نفسو ديال y و x. الوغ x بلس y ايكال y بلس x. صافي، راها كوميوتاتيف. في نفس الوقت لاديسيون راها اسوسياتيف. Donc, il y a 3 des éléments de K. On a x plus y entre parenthèses plus z. كتساوي x plus y plus z entre parenthèses.
La multiplication qui dira associative تاهي. يعني ça veut dire x fois y entre parenthèses fois z كتساوي x fois y fois z entre parenthèses. وعندي واحد الحاجة أخرى la multiplication qui dira distributive par rapport l'addition يعني توزيعي بالنسبة للزائد. بمعنى إلا خديت واحد x و y و z من k شنو عندي؟ عندي x fois y plus z بحال اللي كنشر هي x fois y plus x fois z وعندي y plus z fois x هاد x هاد المرة جا في لاغوش وهاد المرة ديتو لا دغوات كتعطيني y fois x plus z fois x. هذا هو المعنى ديال التوزيعية. الوغ اللي خصنا نعقل لاديسيون كوميتاتيف اسوسياتيف وحتى لا مولتيبليكاسيون اسوسياتيف ولكن مقلناش بلي لا مولتيبليكاسيون كوميتاتيف قلنا غير اسوسياتيف لحقاش إلا كانت لا مولتيبليكاسيون حتى هي كوميتاتيف في هاد الحالة كنقولو بلي لو كور كي داير كوميتاتيف. الوغ فوقاش عقل مزيان فوقاش كنقول لو كور اي كوميتاتيف إلا كانت هاد لا مولتيبليكاسيون كوميتاتيف صافي. اما ملي كنقول غير كور هذا ما كاينيش بان لا مولتيبليكاسيون كوميتاتيف. دونك مزيان لا مولتيبليكاسيون اسوسياتيف و ديستريبيوتيف بارابور لاديسيون. كا اللي هو لو كور ادمي ان اليمون نوتر بور لا مولتيبليكاسيون كاين واحد العنصر محايد بالنسبه لا مولتيبليكاسيون اللي كنرمزو له واحد كا. سا فو دير الا خديت بور 2 اكس ابارتيان ا كا اكس الا ضربتو في واحد كا هو واحد كا فوا اكس هو اكس. هذا هو العنصر المحايد بالنسبه للضرب. Au cas admis un autre pour l'addition. C'est الزائد راه عندنا عنصر محايد اللي هو le 0 de k. Pour 2x appartient à k, on a x plus 0k هو 0k plus x هو x. مزيان. وعندنا واحد القضية أخرى 0k راه ديفيرون د 1k. هادشي اللي قلنا في التعريف الفوق 0k ديفيرون دو 1k. عندنا نتيجة أخرى من خلال التعريف ديال لو كور. Tout élément de K admis un opposé pour l'addition. خد أي عنصر كينتمي للمجموعة K عنده واحد لو سيميتريك بالنسبة للاديسيون. كنقولو لو سيميتريك بالنسبة للاديسيون ولا كنقولو لوبوزي بور لاديسيون صافي. دونك أي عنصر X كينتمي ل K عنده ان سيميتريك بالنسبة للاديسيون اللي كنقولو ان اوبوزي وكنرمزولو بناقص X صافي. دونك اكس الا زدت عليه ناقص اكس راه هو ناقص اكس بلس اكس. شحال هو لا سوم ديال بجوج هاد العنصرين؟ راه هو ليليمون نوتر بالنسبه للزائد اللي هو 0 كا. نتيجه اخرى غنستنتجوها تو اليمون اي ريغولي بور لاديسيون. يعني الا خديت ثلاثه د العناصر اكس و ايكغيك و زد كينتميو لك وغادي نفترض باللي اكس بلس ايكغيك ايكال اكس بلس زد. الوغ بحال اللي كنسامبليفي اكس مع اكس كتبقى y ايكال زد. الوغ شنو كنقول على اكس راه ريغولي غير هاد المره فين جاي في لاغوش. هاد المره راه كنقولوا عليه اي ريغولي اغوش باسكو راه في لاغوش ديال الزائد. وفي نفس الوقت راه بطبيعه الحال ملي كنقول ريغولي صافي دير راه ريغولي اغوش و ريغولي ادغوات. ديجا درنا لا ديفينيسيون في الفيديو الاولى. دونك عندي y بلس اكس الا كان كتساوي زد بلس اكس غير افتراضا شو كنستنتج بلي y كتساوي z. هاد المره راه جاي في لا دغوات دونك ريغولي ا دغوات. و تو élément de k sauf le 0 بطبيعه الحال admet un inverse pour la multiplication. اذا الخلاصه ديال هادشي كله اللي خصنا نعقل مزيان ملي كنقول ان كور الا كان k زائد و لا مولتيبليكاسيون ان كور. الوغ هاد لا لوا هذا اللي هو لاديسيون هاد لاديسيون راها اسوسياتيف وراها كوميتاتيف صافي. لا مولتيبليكاسيون حتى هي اسوسياتيف ولكن ما كيعنيش بانها كوميتاتيف صافي. وهاد لا مولتيبليكاسيون مالا اي ديستريبيوتيف بارابور لاديسيون توزيعيه بالنسبه للزائد. شنو اخر عندنا الزائد عنده العنصر المحيد ديالو اللي هو 0 كا بالنسبه لا مولتيبليكاسيون هو 1 كا اللي هما ديفيرون بجوج صافي. عندنا حاجه اخرى مهمه اي عنصر كينتمي لك عنده ان سيميتريك بالنسبه للزائد عنده لوبوزي ديالو بالنسبه للزائد اللي هو ناقص اكس. واي عنصر كينتمي لك سوف لو زيرو عنده ان انفيرس بالنسبه لا مولتيبليكاسيون مزيان. وعندنا حاجه اخرى قدرنا عليها قلنا اي عنصر كينتمي لك راه ريغولي بالنسبه للزائد. دونك هذه هي الخلاصه ديال
لو كور. وقلنا بطبيعة الحال إلا كان داك لا ملتيبليكاسيون إلا كانت كوميوتاتيف ألوغ حتى لو كور كنقولو عليه إي كوميوتاتيف. ودابا غادي نهضرو على ليسباس فيكتوريال. ألوغ on appelle K espace vectoriel. هكا كنقولو يعني في الآخر K espace vectoriel. Par exemple R espace vectoriel ولا C espace vectoriel. Tout ensemble E. Alors شنو هو l'espace vectoriel؟ l'espace vectoriel واحد لونسومبل واحد المجموعة حتى هي سميناها E. غير واحد الملاحظة هاد لو كا هذا اللي كيكتبو هنايا كيكون ان كور بحال R بحال C. alors خصو يكون ان كور. درنا دابا لو رابيل ديال لو كور. alors on appelle K espace vectoriel tout ensemble E. أول حاجة راه هو واحد المجموعة E. مالها هاد المجموعة E؟ muni du loi interne فيها واحد لا لوا دو كومبوزيسيون انترن اللي هو لاديسيون الزائد كنرمزو له بالزائد. بطبيعة الحال شنو كنعرفو الزائد راه واحد لابليكاسيون. ابليكاسيون منين؟ E fois E dans E. إلا خديت واحد لو كوبل X Y ça veut dire X كينتمي ل E و Y كينتمي ل E. شنو هي الصورة ديال هاد لو كوبل؟ الصورة ديال هاد لو كوبل هي X plus Y وهاد X plus Y تا هو كينتمي ل E. يعني إلا خديت X كينتمي ل E Y كينتمي ل E لا سوم ديالهم بجوج راه خصو يكون كينتمي ل E. ألوغ K espace vectoriel هي واحد لونسومبل E اللي فيها واحد لا لوا دو كومبوزيسيون انتر اللي هو زائد. وشنو فيها؟ فيها واحد لا لوا واحد آخر اللي كنسميوها اون لوا دو كومبوزيسيون اللي هو اكسترن. اون لوا اكسترن. ألوغ شنو هو هاد لا لوا؟ هذا هو الجديد في هاد ليسباس فيكتوريال. لوا externe. Alors la loi externe, c'est une application, les rames de phi, يعني point, شنو هي la multiplication. Alors, il y a l'application définie K fois E dans E. بحيث شنو قلنا على K un corps. بحيث إذا خديت واحد لامدا كينتمي ل K وخديت واحد العنصر X كينتمي ل E. هاد لو كوبل هذا ليماج ديالو باغ هاد لابليكاسيون يعني الصورة ديالو بالنسبة لهاد لابليكاسيون هي لامدا X و لامدا X كينتمي ل E. بمعنى إلا خديت لامدا كينتمي ل K وخديت X كينتمي ل E ألوغ الضرب ديال يعني لامدا X خصو يكون كينتمي ل E. ألوغ خصني نعقل بعدا هاد جوج حوايج اللي هما مهمين. ألوغ ملي كيكون عندي K اسباس فيكتوريال ألوغ شنو هو K اسباس فيكتوريال؟ قلنا ان لونسومبل E. هاد لونسومبل E فيها دو لوا غادي نهضر عليها. غادي نهضر على واحد لا لوا انترن يعني داخل في القلب ديال المجموعة E. كاين واحد القانون داخلي من المجموعة E. اشنو هو هاد القانون الداخلي اللي كنرمزو له بالزائد لاديسيون؟ شنو المعنى ديالو؟ يعني الا خديت دو زيليمون من E واحد نسميه X وواحد نسميه Y لا سوم ديالهم اللي هو X بلس Y خصو يكون ابارتيان ا E. هذا هو لوا انترن. وكاين واحد لا لوا اكسترن اللي هو لا ميوت الضرب. ولكن ضرب منين؟ كنضرب واحد العنصر اكس كينتمي ل E ما كنضربوش بواحد العنصر اي حتى هو ينتمي ل E. كنضربو في واحد العنصر اللي كينتمي لواحد المجموعه اخرى اللي سميتها ك. وك خصو يكون انكور. واش معنى لوا اكسترن؟ لوا اكسترن هي كندير الضرب ديال عناصر المجموعه E عناصر المجموعه كنضربها في عناصر ديال مجموعه اخرى واللي هي هذيك المجموعه الاخرى كتسمى انكور. صافي يعني كناخذ عنصر لامدا من لو كور وكناخذ عنصر اكس كينتمي للمجموعه او وكنلقى بلي الضرب ديالهم اللي هو لامدا اكس مالو هو عنصر من المجموعه ابارتيان. الوغ دابا خصني نبقى نعقل في السباس فيكتوريال. الوغ الا خديت لامدا من كا و اكس من او الوغ لامدا اكس فين جات في او. ثم الا خديت عنصرين من المجموعه اللي هو اكس و y الوغ لا سوم ديالهم اللي هو اكس بلس y ابارتيان. الوغ هذا هو لا لوا انترن ولا لوا اكسترن تال كو. الوغ باش نقولوا على هاد او هاد المجموعه او اللي هي ان كا اسباس فيكتوريال فوقاش بعد هاد المجموعه او قلنا عندنا فيها دو لوا عندها واحد لا لوا انترن وعندها اون لوا اكسترن تال كو. خاصها تكون او بلس ان جروب ابيليان. خاصها تكون او بلس ان جروب ابيليان. ديجا درنا التعريف ديال لي جروب ولي جروب ابيليان غير باش نفكر هادشي. شنو هو ان جروب ابيليان؟ ça veut dire الزائد لاديسيون خاصها تكون كوميتاتيف لحقاش ابيليان يعني كتعني بلي راه هادي كوميتاتيف. خاصها تكون اسوسياتيف اذا الزائد تبادلي وتجميعي. صافي كوميتاتيف اي اسوسياتيف. شنو اخر عندنا؟
خص يكون او هاد او ادمي ان اليمون نوتر بالنسبه للزائد او تقبل عنصر محايد بالنسبه للزائد اللي غنسميه مثلا 0 او نسميه بحال هكا 0 او يعني 0 ديال المجموعه او اللي هو العنصر المحايد ثم tout élément x de e خد اي عنصر من المجموعه e admis un opposé ولا un symétrique بالنسبه للاديسيون اي عنصر من المجموعه e عنده واحد لو سيميتريك بالنسبه للزائد لو سيميتريك ديال بالنسبه للزائد قلنا باش كنرمزوا له بناقص x الا خديت x كينتمي للمجموعه e لو سيميتريك ولا لوبوزي ديالو بالنسبه للزائد هو ناقص x الوغ هذا هو المعنى ديال ان جروب ابيليان دونك e بلس ان جروب ابيليان ثم الحاجه الثانيه pour tout lambda et mu appartient à carré يعني الا خديت عنصرين lambda و mu من k et pour tout x appartient à e وناخدو عنصر x من المجموعه الوغ شنو عندي lambda plus mu fois x égal lambda x plus mu x شنو المعنى ديال هاد الكتابه غير خصني نفرق بعدا اول حاجه ما بين هاد الزائد هادي وهاد الزائد هاد الزائد هادي راه هي الزائد ديال k لحقاش لامدا كينتمي لك او ميو كينتمي لك بمعنى هاد الزائد هي لاديسيون اللي كاينه في ك ولكن الزائد اللي هادي هي لاديسيون اللي كاينه في او اللي كاينه في الكا اسباس فيكتوريال لحقاش لامدا اكس كتنتمي ل او وميو اكس كتنتمي ل او دونك هاد الزائد فين جاي هو الزائد ديال او يعني لاديسيون اللي كاينه في او اما هاد الزائد هادي راه هي الزائد ديال المجموعه ك صافي باش نتفقوا دونك خديت عنصرين من المجموعه ك سميتهم لامدا ميو ودرت الضرب ديالهم فوا اكس جمعناهم وضربناهم في اكس شنو خصها تعطيني خصها تعطيني لامدا اكس اللي كينتمي ل او بلس ميو اكس اللي كينتمي ل او اللي خصني نفهم هادي راها كتنتمي للمجموعه او وهادي كتنتمي للمجموعه او وهذا لا الصوم ديالهم بطبيعه الحال مادام هذا كينتمي ل او وهذا كينتمي ل او حتى لا الصوم ديالهم كينتمي ل او لحقاش هذا لوا كومبوزيسيون انترن اما هاد الزائد هادي هي الزائد في ك لامدا كينتمي لك وميو كينتمي لك بطبيعه الحال المجموع ديالهم حتى هو كينتمي لك وضربناها في اكس وهذه كلها كتنتمي ل او لحقاش اي عنصر من ك الا ضربته في اكس كيعطيني عنصر من المجموعه او ثم الخاصيه الاخرى خص يكون عندي شرط اخر pour tout lambda et mu appartient à carré et pour tout x appartient à e on a lambda fois mu fois x, c'est-à-dire entre parenthèses, égale lambda fois mu, entre parenthèses, fois x. يعني إلا درت هاد الضرب هذا هاد لامدا كينتمي لك وهاد ميو اكس راه كنتمي ل او لحقاش حنا كنعرفو عنصر من المجموعة ك وعنصر من المجموعة او إلا درنا بالضرب كيعطي عنصر من المجموعة او شنو خصها تعطيني؟ خصها تعطيني لامدا ميو entre parenthèses هذا عنصر لامدا كتنتمي لك وميو كنتمي لك حتى الضرب ديالهم كينتمي لك فوا اكس صافي فوا اكس وهذه كلها بطبيعه الحال كتنتمي ل او غير الفرق ما بين هادشي اللي اونتر بارونتيز هنا كاين الضرب هذا الضرب ديال ك لحقاش هادو عنصرين من ك والضرب اللي كاين هنا ما بين مي و اكس هنايا راه هو الضرب اللي كاين بطبيعه الحال واللي هو لا لوا اكسترن صافي اللي هو لا لوا اكسترن ديفيني دون او ثم pour tout lambda appartient k, pour tout x, y appartient à e carré, on a lambda fois x plus y égale lambda x plus lambda y. Donc il a ضربت lambda اللي كتنتمي لك ضربتها في المجموع ديال عنصرين من المجموع x plus y لا الصوم ديالهم شنو خصها تعطيني lambda x بطبيعة الحال lambda x راه كتنتمي ل e lambda كينتمي ل k و x كينتمي ل e دونك lambda x كنتمي ل e plus lambda y اللي كنتمي ل e دونك كتعطيني لا الصوم ديال lambda x plus lambda y. ثم آخر حاجة pour tout x appartient e le 1 fois x هاد le 1 هذا راه هو ليليمون نوتر بالنسبة لا ملتيبليكاسيون اللي كاينة في ك صافي لحقاش ك est un corps وقلنا ان كور عنده دو لوا دو كومبوزيسيون عنده لاديسيون وعنده لا ملتيبليكاسيون عنده ليليمون نوتر بالنسبة لاديسيون اللي سميناه 0 ك وعنده ليليمون نوتر بوغ لا ملتيبليكاسيون اللي سميناه 1 ك Alors, 1K, اللي هو l'élément neutre pour la multiplication d'un K. L'élément neutre اللي هو 1K ضربناه في X. شو خصو يعطيني؟ X. وهادو هما يعني الحوايج اللي خصنا نبرهنو عليهم. كاينين هما دونك درنا 1 2 3 4 5 اللي نبرهنو عليهم باش نمونطريو واحد لونسومبل E est un K espace vectoriel. غير اللي خصني نعقل مزيان إلا خديت 2 éléments
deux éléments خديناهم من المجموعة اللي هي E X و Y لا somme ديالهم X plus Y حتى هو كينتمي ل E هاهي إلا خدينا X appartient à E ou Y appartient à E alors حتى X plus Y appartient à E parce que هاد l'addition une loi de composition interne ثم خصني نعقل واحد الحاجة إلا خديت لامدا appartient à K و إلا خديت X appartient à E لامدا كتنتمي ل K و X كتنتمي ل E alors لامدا X إلا درت لهم الضرب كيعطيني عنصر ينتمي إلى المجموعة E لقاش هذا une loi externe. ملاحظة أخرى les éléments ديال E كيتسماو des vecteurs دابا ملي كنقول X appartient à E هادو كيتسماو des vecteurs alors X كنقول عليها vecteur شي مرة كنرمزو لهم U و V إلى آخره donc les éléments de E sont des vecteurs و les éléments ديال K هاد لامدا و هاد كيتسماو des scalaires scalaires alors il y a les vecteurs ou كاينين les scalaires les vecteurs هما les éléments ديال E و les scalaires هما les éléments de K